يلا اخوان، السلام عليكم. توفرت بفضل الله كريشه، هاي الالوان كلها قدامكم. راسلونا خاص ندز لكم الصور، درازن كلها مصوره، توصيل موجود كل محافظات العراق. اخوان السلام عليكم، ترك جديد عرض خاص تخفيضات سوينا لكم، هاي البضاعة كلها مصوريها. اخوان راسلوني باذن الله، البضاعة ندز لكم الصور تختارون على راحتكم، توصيل موجود كل محافظات العراق. يا الله اخوان السلام عليكم، تركي جديد بفضل الله توفر، سعر القطعة 3000 والتوصيل مجاني كل محافظات العراق، توفر اكثر من 500 درزن. راسلونا خاص ندز لكم الصور تختارون على راحتكم، وهاي البضاعة متوفرة خير من الله. بسم الله، تركي جديد سعر القطعة 3000 باذن الله، هاي النقشات كلها قدامكم كلها متوفرة، 120 درزن بدون تكرار بالدرازن، هاي الدرازن كلها مصوره. راسلونا خاص ندز لكم الصور تختارون على راحتكم، توصيل متوفر كل محافظات العراق.